ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا لا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا ربنا ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب أدخلني مدخل صدق مخرج صدق رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا رب كل شيء خادمك رب فاحفظنا وانصرنا وارحمنا رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد آمين.